السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على الدرس الثاني للفيزياء اللي هو اكزومبل داكسيون ميكانيك، أمثلة للتأثيرات الميكانيكية للجدع المشترك العلمي المسلك الدولي. هذا الدرس هذا غادي نقسموه لجزئين، هذا الجزء الأول. الجزء الثاني غنخلي لكم الرابط ديالو في أسفل ديال هذا الفيديو في الصندوق ديال الوصف وأيضا في التعليق الأول. إذا نبدأ على بركة الله. الفقرة الأولى نوسيون داكسيون ميكانيك، مفهوم التأثير الميكانيكي. غابيل تذكير، إذا هذا الدرس فايت شفناه في السنة الثالثة إعدادي. دونك قلنا lorsque un corps agit sur un autre corps on parle d'une action mécanique. agit c'est-à-dire يؤثر. إذا المعنى ديال هذه الجملة عندما يؤثر الجسم على جسم آخر نتحدث عن تأثير ميكانيكي. مثلا ملي كتبغي تحل الباب كتضغط على داك البواني مقبض ديال الباب، إذا هذا أكسيون ميكانيك. كذلك ملي كتبغي تحل النافذة كتحرك ديك النافذة بيديك، إذا هذا أيضا كتسمى أكسيون ميكانيك إلى غير ذلك. دونك بصفة عامة أي فعل قمت به فهو كيتعتبر أكسيون ميكانيك. Alors, une action mécanique exercée sur un objet donc peut تأثير ميكانيكي مطبق على جسم ممكن يؤدي إلى دونك أولا لو ميتر أون موفمون، ممكن يخليه في حالة حركة. ميتر أون موفمون يعني جعل الجسم في حالة حركة، بحال مثلا كما كتشوفوا هنا في الصورة ملي كنبغيو نفتحوا الباب كنضغطوا على هاد البواني. الوغ لاكسيون في هاد الحالة ديال لا مان على لا بورت هو يميتر لا بورت أون موفمون، كيخلي الباب في حالة حركة. ثم كذلك il peut modifier sa trajectoire ou sa vitesse، ممكن يغير موديفي غيغير المسار، لا تراجيكتوار هو المسار، أو لا سا فيتاس يعني السرعة ديالو. ألوغ هنايا إلا شفتو عندنا إن بول أون فيغ، واحد الكرة ديال الحديد رميناها فوق واحد المستوى مائل. في البداية غتلاحظوا بأن لا تراجيكتوار إي ريكتيلين، المسار ديالها مستقيم. من بعد قربنا منها أنيمون، قربنا منها واحد المغناطيس، ملي قربنا منها المغناطيس انجذبت لهاد المغناطيس وبالتالي لا تراجيكتوار رجع كورفيلين، رجع منحني. إذا لاكسيون ديال أنيمون سيغ لا بول في هاد الحالة هو أنه إل موديفي سا تراجيكتوار، كان ريكتيلين مستقيم يرجعو كورفيلين، رجعو منحني. كذلك ممكن يغير لا فيتاس، مثلا جسم غادي بسرعة ملي كتعلي كتنقص ديك السرعة ديالو، أولا العكس كيكون غادي بشوية كتجرو كتزيد ليه من السرعة. كذلك أنه il peut le déformer، لو ديفورمي بمعنى يشوه الجسم، غيدي به غيغير الشكل ديالو. باغ اكزومبل لاكسيون ديال لا مان سيغ لوبونج هنا هو أنها il déforme لوبونج، كتغير أولا كتشوه الجسم. ثم أخيرا لو ميتر أون إكيليبر يعني كيخليه في حالة توازن، بحال كيما كتلاحظوا هنا في الصورة لاكسيون ديال لو فيل سور لا لومب هو إل ميتر لا لومب أون إكيليبر يعني جعل المصباح في حالة توازن. حنا كنعلقوا هاد المصابيح بهاد السلك باش يبقاو في حالة توازن. إذا بالنسبة لو ميتر أون موفمون موديفي سا تراجيكتوار هما اللي كنا سميناهم لي في ديناميك. لو ديفورمي لو ميتر أون إكيليبر هادو سميناهم لي في ستاتيك، مفعول سكوني، وهادو مفعول تحريكي. ثم أخيرا قلنا بأنه une action mécanique est modélisée par une force. إذا موديليزي بمعنى ننمذج، إذا ننمذج كل تأثير ميكانيكي بقوة. يعني عوض نبداو نقولوا مثلا لاكسيون ميكانيك دو لا مان سور لا بورت او بيان سور لو بواني، غنبداو نستعملوا لا فورس، غنبداو نقولوا لا فورس اكزيرسي بار لا مان سور لو بواني، يعني غنبداو نستعملوا لا فورس عوض لاكسيون ميكانيك. وهكا غيسهل علينا نحددوا لي كاركتيرستيك ديون فورس. الوغ الفقرة الثانية كلاسيفيكاسيون دي فورس، تصنيف القوى، كذلك شفناه في المستوى السابق. الوغ لي فورس كاينين لي فورس دو كونتاكت، قوى التماس. دونك لي فورس دو كونتاكت بمعنى قوى التماس. الوغ بالنسبة لي فورس دو كونتاكت ce sont les forces appliquées entre des objets en contact. إذا هي القوى المطبقة بين أجسام في حالة تماس. مثلا لاكسيون ديال لا مان سور لو بواني، ديك لا مان اليد والبواني في حالة تماس، إذا هذا كيتسمى أكسيون دو كونتاكت. كذلك مثلا إلا خدينا لاكسيون ديال لو فيل سور لا لومب، التأثير ديال الخيط على المصباح، هذا أيضا بتماس يعني ملاصقين بجوج، إذا هذا أكسيون دو كونتاكت. Alors بالنسبة لي زاكسيون دو كونتاكت il existe deux types de forces de contact، كاينين جوج ديال الأصناف. كاين فورس دو كونتاكت لوكاليزي، قوى تماس مموضعة، لوكاليزي بمعنى مموضع. الوغ وقتاش كيكون لوكاليزي c'est il s'exerce sur une très petite surface qu'on peut considérer comme un point. إلا كان داك لاكسيون كيتم على واحد لا سيرفاس اللي هي تري بوتيت، واحد المساحة اللي هي صغيرة جدا،
يعني ممكن نعتبروها كوم اون بوان، ممكن نعتبروها نقطة. في هاد الحالة كنهضرو على لاكسيون دو كونتاكت لوكاليزي. الوغ اكزومبل، لاكسيون ديال لو فيل سور لا بواط، في هاد الحالة هادي التأثير ديال هاد الخيط على هاد العلبة فهو كيتم في واحد لا سيرفاس اللي هي صغيرة بزاف، هادي اللي بالأسود هاد المساحة هادي، ممكن نعتبروها اون بوان، وبالتالي هذا كيتسمى اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي، تأثير تماس مموضع. الوغ الحالة الثانية هو اكسيون او بيان لي فورس دو كونتاكت ريبارتي. لي فورس دو كونتاكت ريبارتي يعني قوى التماس الموزعة، إذا موزعة. Alors, وقتاش كيكون réparti c'est il exerce sur une grande surface plusieurs points. Alors إلا كان لاكسيون ولا لا فورس كتطبق على واحد المساحة اللي هي كبيرة، ممكن نعتبروها عدة نقاط، في هذه الحالة كنقولوا بأن لا فورس اي ريبارتي. اكزومبل مثلا لاكسيون ديال لا طابل سور لا بواط، اكسيون دو لا طابل سور لا بواط. هنا التأثير ديال الطاولة على هذه العلبة كيأثر على هذه العلبة في هذه المساحة كاملة، هذه كاملة اللي في الأسفل، هذه كاملة. إذا هذه ما يمكنش نعتبروها اون بوان، هذه بليزيور بوان، هذه عدة نقاط، وبالتالي هذا كيتسمى اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. بطبيعة الحال ما كيأثرش عليها غير في هذا الجزء، أيضا في هذه الجهة هذه إلى غير ذلك. دونك إلا كانت نقطة واحدة كنسميوها لوكاليزي، إلا كانوا بزاف ديال النقاط كنسميوها ريبارتي. دونك غندوزو دابا الصنف الثاني اللي هو لي فورس ا ديستونس. لي فورس ا ديستونس هما قوى عن بعد، ا ديستونس بمعنى قوى عن بعد. Alors, ils peuvent s'exercer sans contact entre les objets. بالنسبة لي فورس دو كونتاكت قلنا كيكونوا ملي كيكون اون كونتاكت اونتر لي زوبجي، ملي كيكون تماس ما بين جوج ديال الاجسام. الوغ دابا بوف سيكزيرسي سون كونتاكت اونتر لي زوبجي، يعني كتكون عندنا ملي ما كيكونش التماس ما بين الاجسام. دونك ils sont toujours répartis. بالنسبة لي فورس ا ديستونس دائما كيكونوا موزعة ريبارتي، ما كاينش لوكاليزي. الوغ عندنا ثلاثة ديال الحالات. Il y a trois sortes de forces à distance. كاينين ثلاثة ديال الحالات. الوغ الحالة الأولى هما لي فورس دو غرافيتاسيون، قوى التجاذب. هذا الدرس الأولاني لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك هذيك سي ان فورس ا ديستونس ريبارتي، يعني مثلا لا فورس اكزercée par la Terre sur la Lune، إذا سي ان فورس ا ديستونس ريبارتي. الوغ الصنف الثاني كاين لي فورس مانيتيك، قوى المغناطيسية، مثلا تأثير ديال الأنيمون ديال المغناطيس على مثلا ان كلو اون فير، على واحد المسمار ديال الحديد، كيجبد داك المسمار بلا ما يكون بيناتهم تماس، يعني كيجرو عن بعد بلا ما يكون بيناتهم تماس، إذا هذا أكسيون ا ديستونس. ثم أخيرا كاين لي فورس إلكتريك، القوى الكهربائية، كما كتلاحظوا مثلا هنا في الصورة. الوغ في البداية عندنا مثلا واحد لو فير، واحد الجسم ديال الزجاج، ملي كنقربوه من هاد الكرية فهي كتنجذب ليه. ثم من بعد إلا خدينا هاد الزجاج هذا يعني بقينا حكيناه مثلا مع واحد القطعة ديال القماش، واحد القطعة ديال الثوب، في هاد الحالة كتلاحظوا بأنها كتنبعد على هاد الجسم ديال الزجاج، وبطبيعة الحال ما كاينش كونتاكت بيناتهم، يعني أن هاد الجسم ديال الزجاج فهو كيأثر عليها بلا ما يكون بيناتهم تماس. إذا هادو كيتسموا لي فورس إلكتريك، هادو غنشوفهم من بعد، هاد الفورس غنشوفهم بالتفاصيل في الإلكتريسيتي في الدورة الثانية إن شاء الله. إذا هادو لي فورس ا ديستونس، إذا هاد ثلاثة الحالات اللي كاينين بصفة عامة في لي زيكزارسيس كيكونوا عندنا غير لي فورس دو غرافيتاسيون و لي فورس مانيتيك، القوى المغناطيسية. دونك غنمشيو للفقرة الموالية اللي هي لي فورس انتيريور اي لي فورس اكستيريور، القوى الداخلية والقوى الخارجية. الوغ لي فورس اكستيريور دونك اون ابيل اون فورس اكستيريور يعني القوى الخارجية، يعني كنسميو واحد القوة خارجية، هنا extérieur يعني خارجية. Donc on appelle force extérieure toute force exercée sur le système par un objet n'appartenant pas au système. إذا نسمي القوة الخارجية كل قوة تطبق على المجموعة وهي خارج هذه المجموعة هذه. مثلا كيكون عندنا واحد الجسم مدروس مثلا هو المصباح، الوغ التأثير ديال الخيط على المصباح في هذه الحالة فهو اون فورس اكستيريور لأنها خارج من المجموعة. ثم on appelle une force intérieure القوى الداخلية، دونك القوة الداخلية une force exercée par une partie du système sur un autre partie du système، يعني هي واحد القوة المطبقة على واحد الجسم في الداخل ديال المجموعة على جسم آخر في نفس المجموعة. مثلا كيكون عندنا مصباح وكيكون عندنا واحد الخيط،
بجوج بهم غنعتبروهم سيستيم ايتودي مجموعه. الوغ لاكسيون ديال لو فيل سور لا لومب سي اون فورس انتيريور، يعني لا فورس اكزيرسي باغ لو فيل سور لا لومب هذه قوه داخليه. علاش؟ لان المجموعه اللي عندي انا عندي لا لومب وعندي لو فيل بجوج بهم. الوغ الخيط هنا في هذه الحاله فهو في الداخل ديال المجموعه وكيطبق واحد القوه على لا لومب، اذا هذه فورس انتيريور. حنا غناخذوا اكزومبل باش نوضحوا اكثر. الوغ غناخذوا المثال اللي في الصوره، عندنا لو كور سي، عندنا واحد الجسم صلب سي، ثم عندنا ان فيل واحد الخيط. الوغ سي لو سيستيم ايتودي اي لو كور سي، الا اعتبرنا بان هذا لو كور سي هو الجسم المدروس. الوغ في هذه الحاله لي فورس اللي خاضع عليهم هذا لو كور سي كاينين جوج، كاينه لا فورس اكزيرسي بار لو فيل، القوه المطبقه من طرف الخيط، وكاين لو بوا ديال لو كور او بيان لا فورس اكزيرسي بار لا تير. الوغ اف لا فورس اكزيرسي بار لو فيل، هنا الجسم المدروس دابا هو هذا الجسم اللي كندرسو حنا، هو هذا لو كور سي. دونك هذا لو كورسي. دونك هذا لو كورسي فهو كيخضع للقوة المطبقة من طرف الخيط على لو كورسي. إلا شفتو دابا هنا لو فيل فهو خارج من المجموعة، خارج من هذه الدائرة اللي مثلت هنا، وبالتالي هذه سي ان فورس اكستيريور، قوة خارجية. كاينه كذلك بي لو بوا لا فورس اكزيرسي بار لا تير، كاين الوزن ديال الجسم. الوزن ديال الجسم ايضا القوه اللي كتطبق الارض على هذا الكور فهي خارجه على هذه المجموعه، وبالتالي حتى هي سي ان فورس اكستيريور. الحالة الثانية سي لو سيستيم ايتودي اي لو كور سي بلس لو فيل، إلا اعتبرنا بأن الجسم المدروس في هذه الحالة هو هذا الخيط زائد لو كور سي، يعني هادو بجوج بهم. الوغ لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور سي ما غاديش نزيدو قوى أخرى، غنكتفيو غير بهاد الجوج. الوغ القوة اللي كيطبق لو فيل على لو كور سي في هذه الحالة هادي ما بقاش اكستيريور، ولات داخلية. علاش؟ حيت المجموعة هي لو فيل بلس لو كور سي. الوغ لو فيل هنا فهو في الداخل ديال المجموعة، في الداخل ديال هذه الدائرة اللي رسمت، إذا هادي il devient une force intérieure. الوغ في حين لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لو كور سي راه دائما فهي خارج الجسم، كتبقى خارج الجسم، دونك سي ان فورس اكستيريور. بصفة عامة ملي كيكون عندكم في لو سيستيم ايتودي ان سول كور، واحد الجسم، في هذه الحالة كيكونوا عندكم كاملين لي فورس اكستيريور. ملي كيكون عندك جوج ديال الأجسام لو كور سي بلس لو فيل أولا جوج ديال الأجسام بصفة عامة، في هذه الحالة راه كيكونوا لي فورس انتيريور وكيكونوا لي فورس اكستيريور. الوغ باش نزيد نوضح لكم أكثر، دابا غناخدو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون، تمرين تطبيقي. دونك كما العادة غتوقف هاد الفيديو هذا، غتحاول تجاوب على التمرين، من بعد طلع على الحل باش تشوف راسك واش فهمتي ولا لا. الوغ اون كونسيدير لو شيما سويفون، إذا غنعتمدو على هاد الشكل اللي في الصورة. عندنا لو باروا 1 يعني الجدار واحد، لو فون يعني القاع أولا القاع ديال هاد الإناء، ثم لو باروا 2 الجدار جوج. وهنا عندنا دو بول، عندنا جوج ديال الكريات، عندنا لا بول 1 et la بول 2. Alors, question 1, en considérant comme système étudié la boule 1. إذا غنعتبروا بأن هذه الكرة واحد هي الجسم المدروس، هذه هي اللي غندرسو. Faites le bilan des forces intérieures et celui des forces extérieures qui s'exercent sur le système. إذا مطلوب لنا نخرجوا القوى الداخلية والقوى الخارجية مطبقة على هذه الكرة واحد. إذا في البداية الجسم المدروس في هذه الحالة دابا غير هذه، غير لا بول 1. إذا غنرسم غير هذه حيت هي اللي عندنا بها غرض. دائما ملي كيطرح عليك السؤال في لو بيلون دي فورس، أول حاجة كنبداو بها هو لو سيستيم ايتيدي، الجسم المدروس. خصنا نعرفو أولا الجسم اللي كندرسو حنا، دونك لو سيستيم étudié. Alors le système étudié دائما كتجيبوه في السؤال، هو قال لك فيت لو بيلون اون كونسيديرون كو سيستيم étudié لا بول 1، إذا حنا غادي نكتب لا بول 1. إذا هذا الجسم اللي غندرسو. ثم من بعد كنديرو لو بيلون ديال لي فورس. دونك لو بيلون دو فورس أنا ما غاديش نصنفهم دابا، غنحددهم أولا عاد من بعد غنصنفوهم. ألوغ إلا خدينا دابا لا بول 1 كتخضع لا فورس إكزيرسي بار لو باروا 1، دونك la force exercée يعني القوة المطبقة la force exercée par le paroi 1 sur la boule 1 sur la boule 1. إذا القوة مطبقة من طرف الجدار واحد على كرية. كاينة une deuxième force اللي هي لا فورس اكزيرسي بالنسبه للفون هنا ما كيطبقش لا فورس على الباروا، علاش؟ ما كاينش تماس بيناتهم. كذلك لو باروا 2 ما كيطبقش لا فورس على لا بول 1، هاد الجوج هادو كيطبقوا لا فورس على لا بول 2.
إذا كاينة واحد القوة أخرى اللي هي لا فورس إكزيرسي باغ لا بول 2. دونك لا فورس إكزيرسي، دونك عوض نكتب هاد الجملة كاملة غندير غير هادو باش نربحو شوية ديال الوقت. دونك لا فورس إكزيرسي باغ، دابا غنكتب لا بول دو، لا بول دو دونك sur la boule 1، sur la boule 1، sur la boule 1. وكاينة واحد دوزيام فورس اللي هي la force exercée par la terre ou bien le poids de la boule. Donc P نسميه مثلا P1، donc P1 le poids de la boule، de la boule 1. إذا دابا مطلوب منا نصنف هاد القوى هادو لي فورس انتيريور ولي فورس اكستيريور. لاحظوا معايا دابا هنا اولا لو سيستيم ايتيدي هو واحد، جسم واحد، وبالتالي هاد لي فورس كاملين غيكونوا دي فورس اكستيريور، قوى خارجيه. وباش نتاكدوا الجسم اللي كندرسو حنا هو هذا اللي درت عليه الدائره. لاحظوا معايا القوه اللي كيطبق الجدار فهو خارج الدائره، القوه اللي كتطبق الارض ايضا خارج ديال هادو السيستم. كذلك بالنسبه لابول دو القوه اللي كتطبق الكريه جوج فهي ايضا خارج هاد الكريه هادي، وبالتالي هادو كاملين سو سون دي فورس اكستيريور، قوى خارجيه، دي فورس اكستيريور. فوالا إذا هادو بثلاثة هادو لي فورس اكستيريور، قوى خارجية. دونك الله يرضي عليكم دائما ملي كيكون عندكم في لو سيستيم ايتيدي جسم واحد إذا هادو كاملين كيكونوا لي فورس اكستيريور. ألوغ دوزيام كيسيون، دابا غنجاوبو على السؤال الثاني. دونك ميم كيسيون سي أون كونسيدير كوم سيستيم ايتيدي لونسومبل دي دو بول، لا بول 1 إلا بول 2. دابا الجسم اللي غندرسو حنا هما هاد الجوج هادو، غندرسو لا بول 1 الكرية واحد والكرية جوج، هادو كاملين بجوج بهم. دونك كما العادة غادي نبداو بلو سيستيم ايتيدي. دونك سيستيم ايتيدي الجسم مدروس، دونك لو سيستيم ايتيدي. الوغ لو سيستيم ايتيدي في هاد الحالة هو لي بول 1 اي 2، دونك لي بول 1 اي 2 بجوج بهم. ثم كذلك بالنسبة للتصنيف ديال القوى غنخليها من بعد. الوغ غنبداو بلا فورس 1. دونك لا فورس 1 القوة اللي كتطبق اللي كتخضع ليها اللي كيخضعوا ليها هاد المجموعة هادي لا بول 1 ولا بول 2. دونك كاينة لا فورس اكزيرسي باغ لا بول 1 سور لا بول 2. دونك لا فورس القوة اكزيرسي باغ لا بول 1 يعني كرية واحد على كرية جوج، لا بول 1 سور لا بول 2، لا بول 2. كذلك في نفس الوقت هاد لا بول 2 حتى هي كتطبق واحد لا فورس على لا بول 1. اذا غنعاود نفس الشيء، لا فورس اكزيرسي باغ لا بول 2 سور لا بول 1. هاد الكريه واحد كتطبق قوه على الكريه جوج، والكريه جوج حتى هي كتطبق قوه على الكريه واحد. الا لاحظتوا دابا بالنسبه لهاد لي دو فورس فين كاينين في الداخل ديال السيستيم. القوه اللي كتطبق الكره واحد على الكره جوج كاينه في الداخل ديال هاد الدائره اللي رسمت، ونفس الشيء بالنسبه للقوه اللي كتطبق الكره جوج على الكره واحد. وبالتالي هادو سو سون دي فورس انتيريور، لي فورس انتيريور، قوى خارجيه. دونك لي فورس انتيريور، قوى داخليه عفوا، هادو لي فورس انتيريور. ثم من بعد غندوزو لي زوتر فورس. هادوك لي فورس اللي بقاو بطبيعة الحال غيكونوا لي فورس اكستيريور، قوى خارجية. دونك لي فورس اكستيريور، لي فورس اكستيريور. الوغ بالنسبة لي فورس اكستيريور في هاد الحالة كاينة لا فورس اكزيرسي باغ لو باروا 1 سور لا بول 1. دونك لا فورس exercée sur لو باروا 1 يعني القوة مطبقة من طرف الجدار واحد، لو باروا 1 sur la boule 1، sur la boule 1. ثم كذلك كاينة لا فورس اكزيرسي باغ لو باروا 2 sur la boule 2، القوة اللي كتطبق الجدار جوج على الكرية جوج. إذا ما نعاودش الجملة باش نربحو شوية ديال الوقت. دونك نفس الجملة، لا فورس اكزيرسي sur لو باروا 2، لو باروا 2 sur la boule 1، sur la boule la boule 2 باردون، لو باروا 2 sur la boule 2 يعني القوة اللي كيطبق الجدار جوج على كرية جوج. ثم كذلك كاينة لا فورس اكزيرسي باغ لو فون سور لا بول 2، القوة اللي كيطبق هاد القاع على الكرية جوج. دونك لا فورس اكزيرسي سور لو فون، لو فون يعني القاع سور لا بول 2،
sur la boule 2. كذلك كاين لو بوا ديال لا بول 1 et le poids ديال لا بول 2. Donc P1 c'est-à-dire le poids ديال لا بول 1 et P2 le poids de la boule 2. إذا هادو هما لي فورس اللي كاينين. إلا لاحظتوا بالنسبة لهاد الفورس كاملين القوة كيطبق لو باغوا 1 لو فون ولو باغوا 2 هادو كاملين خارج هاد الدائرة اللي رسمت، يعني كيأثروا على المجموعة ولكن هما على الخارج، وبالتالي سو سون دي فورس اكستيريور، قوى خارجية. Alors P1 c'est la force exercée par la Terre sur la boule 1 حتى هي خارج المجموعة. كذلك P2 la force exercée par la Terre sur la boule 2 حتى هي خارج المجموعة. دونك هادو سو سون دي فورس اكستيريور. دونك بصفة عامة ملي كيكون عندك في لو سيستيم اي سي دي جوج ديال الأجسام وبالتالي راه كيكونوا لي فورس انتيريور وكيكونوا لي فورس اكستيريور. إذا كنتمنى أنكم استوعبتوا هاد لي فورس انتيريور ولي فورس اكستيريور واستوعبتوا هاد الجزء كامل. إلا عندكم أي سؤال ولا استفسار ما تنساوش تخليوه لي في التعليقات أسفل هاد الفيديو هذا. الجزء الثاني خصك ضروري تشوف الجزء الثاني حتى هو، غتلقى الرابط ديالو في أسفل ديال هاد الفيديو، هو بالإضافة إلى سلاسل التمارين. إذا كنتمنى لكم التوفيق، دمتم في أمان الله وحفظه.